السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ عملنا فيديو كمان. النهارده معانا لعبة احنا فتحناها ولعبنا بيها كمان، بس نفتحها معاكم عشان تشوفوا معانا هي ايه اللعبة دي. افتحي بقى يا سوسو كده واحدة واحدة. دي لعبة المطبخ بتاعت البنات، فيها اطباق وفيها حلة وفيها ميكروويف وفيها قطعة لحمة وفيها بوتاجاز. تعالي بقى يا سوسو طلعي كده، بص هنفضيها كده اهي، وانا اعرفكم بقى على كل قطعة فيها. استنى بقى. اهو فيها اللعبة تبقى شكلها كده، هي لعبة بتبقاش غالية يعني، تبقى لعبة كل حاجة. فيها ايه ألعاب بنات، بتبقى ايه اللعبة دي اهي، بتبقى ايه كل فيها حاجة. مطبخ، فيها حاجات المطبخ بتاعت البنات، ادوات الطبخ، معالق كل حاجة كده. هنتفرج بقى على كل جزء فيها. ده اطباق اهيت، في بيبقى فيها طبقين، ده طبقين اهوت، وفيها قطعة لحمة عشان نبقى نعملها معاكم. دي قطعة لحمة في اللعبة، وده بوتاجاز عشان نبقى نسخن عليه الأكل، ماشي. وده بوتاجاز تاني، وده واحد تاني، ودي بوتاجاز تاني، يعني فيها 3 قطع نسخن عليهم، مش عارفة ليه يعني، عشان مش عارفة ايه دي. 3 قطع كده نسخن عليهم الأكل. وهنا طاسة نقلي فيها بقى، عشان انا حطيت في البيت وكل حاجة. ودي حلة، دي حلة يلا وده الغطا بتاعها ينفع، استحمى الغطا دوت ينفع ايه ان احنا نغطي بيه الحلة او الطاس اهو. شطورة يا سوسو، اهي نحط الاكل ونغطيه بيه، عشان حلقت عشان اقلبه بيه. عشان نقلبها وما تتحرقش. ودي شوكة معلقة كده من فوق وشوكة من تحت، عشان ايه يلا اعمل كل حاجة، اقلبه كل حاجة. وده ايه سكينة كمان تعوروا. وسكينة عشان نقطع بيها. وفيها كمان ايه سريازة اهوت. فين بقى البيضة اللي كانت في اللعبة؟ كان معايا قطعة بيض كده نلعب بيها. استخبت البيضة. دي بيضة عشان نبقى ايه نسويها في الطاسة ونقليها معانا. احنا دلوقتي بقى ايه، دي بقى زي قطاعة هنقطع عليها البطاطس. معانا بطاطستين كده حلوين. هنعملوا اكل ايه سوسو الاول؟ بيض وبطاطس عشان نفطر بيهم. احنا بقى قطعي بقى البطاطس واحدة بس. ماشي، قطعي يلا واحدة شاطرة، برافو عليك. يلا حطيها في الطبق. الطبق اهو، حطها في الطبق دي، ماشي. قطعي يلا يا سوسو، قطع بقى البطاطس على مهلك. قطعي كمان اهي. شكرا ليك يا حاج. قطعي كمان واحدة. خلاص كده يبقى قطعنا اول واحدة، نقطع واحدة كمان. استنى كده في كرسي. نقطع واحدة كمان